السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا حمدي خليفة ودي ضربة مثل. لو حابب تعرف إن موبايلك متهكر ولا لأ خليك معايا. ولو حابب تعرف إزاي تلغي الهاكر ده وتحمل موبايلك برضه خليك معايا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله وحشتوني جدا يا جماعة. الموضوع اللي هتكلم عنه النهارده ده موضوع بقى طار بايت، طار شخصي كده. القناة بتاعتنا دي اتهكرت من خلال الموبايل بتاعي وما قدرتش اوصل لها لمدة 6 أو 7 شهور. ده اللي خلاني ما قدرتش اتفاعل معكم الفترة اللي فاتت، والحمد لله قدرت بعد تعب يعني ومرار شوية ان قدرت ارجع القناة بتاعتي تاني. فالحمد لله ان شاء الله يعني حبيت افيدكم نتاكد الموبايل بتاعنا نظيف ولا لا، الموبايل بتاعنا متهكر او لا او متراقب او لا، وازاي كمان نلغي الموضوع ده او نحافظ على امان موبايلنا في خلال خطوات بسيطه. هنبتدي بست علامات. العلامات دي الست علامات دول لو ظهروا هتعرف ان موبايلك فيه مشكله من او احتمال انه يكون متهكر. اول علامه هتلاقي ان الموبايل بيفتح ويقفل تطبيقات لوحده. يعني ممكن موبايلك يكون شغال كويس ما فيهوش اي مشكله، فجاه تلاقي ان التطبيق الكاميرا فتح، تطبيق الصوت فتح، تطبيق اي تطبيق من التطبيقات اللي انت شغال عليها، الواتس، الفيس، اي حاجه زي كده هتلاقيها فتحت وقفلت الثانيه، او حصل اي دروب كده هتلاقي في حاجه مش طبيعيه في الجهاز، تعرف ان دي في مشكله. تاني حاجه الموبايل بيعلق، يعني ممكن تمسك الموبايل تكون شغل الموبايل ده سريع معاك وكده، فجاه تلاقي ان الموبايل ابتدى يعلق معاك بيهنج، تعرف ان موبايلك فيه مشكله. الحاجه الثالثه لو بطاريتك لقيتها بتستهلك بسرعه غير المعتاد، يعني لو انت متعود ان البطاريه بتاعتك بتقضي معاك اليوم كشغل عادي، لا تفاجئ ان هي بتبقى معاك نص يوم او اقل، كده هتعرف ان في مشكله. الحاجه الرابعه الانترنت، لو عندك الانترنت الباقه بتاعتك بتقضي معاك الشهر عادي ومظبوطه ما فيش مشكله، تمام، تفاجئ ان هي بتخلص في اول 10 ايام اول 15 يوم، تعرف ان هنا في برامج خبيثه بتستخدم الانترنت وهي غالبا اللي بتبقى المشكله. خامس حاجه الموبايل بتلاقيه سخونته زياده عن المعتاد، يعني لو انت تمسك الموبايل تلاقي لا ملاحظ ان الفتره دي بيسخن اكتر من المعتاد، انت موبايلك وعارفه، بس لما تلاقي الموبايل بيسخن اكتر من المعتاد يبقى هنا في مشكله. الحاجه السادسه والاخيره انك بتلاقي الموبايل بتاعك في تطبيقات ظهرت انت مش منزلها، التطبيقات دي مش عارفه ملهاش مصدر او انت مش منزلها، تطبيقات غريبه اسماء غريبه، كده تعرف ان في مشكله. طيب احنا عرفنا الست حاجات اللي هي ممكن تكون علامات ان موبايلك متراقب او متهكر. طيب نحل المشكله دي ازاي؟ ببساطه جدا، افضل حل واقوى حل ان احنا نحل المشكله دي ان احنا نعمل باك اب او نسخه احتياطيه من الحساب الداتا بتاعتنا على الجهاز، ونعمل فورمات للجهاز او اعاده ضبط المصنع فاضي خالص معلوش اي داتا، بس خلي بالك كل الداتا على الموبايل هتتحذف، يعني خلي بالك كويس جدا قبل ما تعمل ده. زائد انه برضه لازم تحذف حساب الجيميل، لانك انت لو عملت حساب الجيميل هتجي تدخل في حوار، وغالبا كلنا بنعمل حساب جيميل وهمي، لا خلي بالك يا اما تعمل حساب جيميل وعارف اليوزر نيم باسورد بتاعه، يا اما تمام تحذف حساب الجيميل قبل ما تعمل فورمات عشان ما تدخلش في حوار فك الجيميل، تمام، او الاف ار بي في السوفت وير تضطر توديه لفن صيانه زي حالاتي كده وياخد منك مبلغ وقدره يعني. فاحنا عشان خاطر وقت الفيديو والوقت بتاعكم فاحنا هنعمل فيديو تاني منفصل عن ازاي اعمل باك اب للاسماء، الرسائل، الصور، الداتا كلها كامله على الجهاز، حتى داتا الواتساب ازاي احتفظ بيها بابسط طريقه. وهنعمل فيديو تاني عن ازاي تامن موبايلك بعد الفورمات وتضمن بخطوات بسيطه ان ما يحصلش اي هاكر للموبايل بتاعك او اختراق ليه. فاحنا هنعمل فيديوهين منفصلين، فيا ريت يا جماعه اعملوا لي في الكومنتات اختار نبتدي بانهي فيديو، الفيديو اللي خاص بالباك اب او النسخه الاحتياطيه من بياناتك، ولا الفيديو الخاص بخطوات تامين موبايلك بعد الفورمات. تعليقاتكم هي اللي هتخليني ابتدي الفيديو ده الاول او الفيديو ده الاول. مستني تعليقاتكم، ولو مش مشترك في القناه لازم تشترك، لازم والله لازم تشترك، انزل اشترك، تمام، ولايك للفيديو لو عجبك، واتمنى نشوفكم بخير ان شاء الله، في امان الله.